تعنفت، تهددت، تحيد ليا وكذا، وانت طالعه live كل دقيقة مع اشرف. ما يمكنش انت كل ساعة طالعه live وتتكركبي. تنقول لك كولي، انا اللي كنوكلك، تنعنقك، تنعطيك العصا وكنشربك. هذا هو التهديد. الموظفين ديال لوطيل كانوا مصورين معايا، عندي نوامرهم، كنت كنصيفط لهم التصاور لان كانوا كيمنعوا عليهم يخدموا بالتليفون. صيفطوا السربايه تنصورهم انا مع شيماء ومعايا وكنصيفط لهم في الواتساب. وكانت في اوطيل، ما كانتش في جزيرة. معلم برافو، واحد ال commentaire اللي غادي تهدد، راه كانت في اوطيل فيه كاميرات، فيه ناس كيجيو عندنا تيدقوا لينا، كنقيلوا خارجين جالسين في la piscine. ما فهمتش. وبالمناسبة راه شيماء كانت كتنعس بزاف ديك الايامات، كاين كيجي النعاس النعاس النعاس، كاين كيجي وكنخرجها بزاف، تنقول لها نخرجوا نضحكوا نشطوا، يلاه نشوفوا الاجواء، راني موحش المغرب. وكتخرج كتبقى هازه غير التليفون. بغيت نعرف هاد العلامات ديال الناس مناش، واش السحور واش وحم، بغيت نفهم. دابا نتوما خصكم يطلع يقول لكم لقيت السحور في الباليزه، لقيت السحور في الباليزه وصيفطو لشيماء وقريت عليه نفاتتي في العقد 3 الخطوات، وقريت عليه آية الكرسي المعوذتين وشوية د الحسبانه الله يعاون، لحتو كموسه لقيت عندي في الباليزه قداك. هاد التصويره باقا عند شيماء في الواتساب. عمرني دخلت في هاد العالم هذا اللي تيخلع. مشيت كنوزن 90 كيلو، ها وجهي ملي كنوزن 70 كيلو. نتوما تشوف هنايا، نتوما هضروا، نتوما حكموا، نتوما شوف. هادشي كله طمع، هادشي كله طمع. خصو يحيد تيك توك، راه كيتحارب مع بنتي في التيك توك في المشاهدة. واش انا عندي شي بريطه؟ واش بلجيكا كتخلص على التيك توك؟ الزواج فيه تيك توك، الناس واصله للقمر وبنادم تيهضر على التيك توك. واش عرفت لك شنو كبسك؟ قالت كنتي محيد لها التليفون. التليفون اللي كان عند شيماء، راه التليفون ديالي اللي كان عند شيماء. شوفوا التصاور، شوفوا التصاور، الفيديو اللي حطيت الاخراني كنمشط لها شعرها، تليفوني هذاك، هي اللي كتصور به، هي اللي كتقد به كلشي، لان تليفونها هي ما كانش فيه connexion. ملي كتبغي تحل هي ال live، انا اللي كنبارطاجي لها ال connexion ديال بلجيكا، connexion ديال بلجيكا، حتى ال connexion ما مشارجيهاش. راه حشومه تقولوا شي هضره ما كايناش، راه حشومه تقول شي حاجة والتصاور تيبينوا كلشي، وتليفونها راه مصوره به فيه واحد الطرطقه.